خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دائما عبد الرحيم، قناة الجالية العربية. أول شيء رمضان مبارك للجميع وبارك عواشركم لجميع المغاربة وجميع العرب والمسلمين عامة. نبارك بداية رمضان، وإن شاء الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والله يبعد علينا شر هذا البلاء. اليوم في هذا الفيديو غادي نتكلموا لكم على جوج المواضيع مهمة. أول شيء هو التصريح اللي جا به الاخ الخراز. انا ما غاديش نتكلم على الشق السلبي اللي قال ديال الخضره وديال الطعام والطاجين وهذا وسباغيتي وهذوك المسائل، لكن غنتكلم على التصريح ديالو اللي جا بشقه الايجابي وغادي نشرح لكم كيفاش. ثاني حاجه غادي نتكلم لكم على الرحلات الجويه والبحريه. لقيت مجموعه من القنوات تعطي واحد الحلول للناس يمشيو عن طريق تونس ويدوزوا. اليوم غادي نحط لكم رسمي من القنوات الرسميه، وردوا بالكم راه ماشي اي حاجه تقالت راها صحيحه، وماشي اي واحد كتب لنا في مواقع التواصل الاجتماعي راه كلامه صحيح وغادي ناخذوه كقاعده. هذوك غير استثناءات، حنا غادي نشرحوا لجميع الاخوان والاخوات اللي تواصلوا معايا واتصلوا، بغيت نوضح لهم باش ما يوقعوش في الفخ. لهذا ما تمشوش بعيد، بعد الفاصل سنواصل. اول شيء بخصوص الرحلات الجوية أو البحرية، كاينين مجموعة من الإخوان اللي تكلموا على أنه ممكن ورسمي دوزوا عن طريق تونس. الناس اللي بغاو يمشيو من إيطاليا ولا من أي دولة أوروبية يمشيو يديروا ليسكال في تونس ويمشيو للمغرب، وراه واحد السيد داز وواحد جوج داز. هذوك حالات استثنائية وأصلا يعني ماشي رسمي. شنو هو اللي رسمي؟ رسمي هو من تاخذوا من الموقع الرسمية. ملي المغرب غادي يكتب لك، المغرب شنو كاتب بأنه راه ممنوع أي دولة من الدول اللي شاملهم المنع أنهم يدخلوا، سواء مباشر أو غير مباشر، يعني أو حتى عن طريق الإسكال. لا سيدي، راه واحد السيد قالوا لي راه مشى واحد، يعني الأخ صديق قال لي راه ذاك السيد قالوا بأنه دار الباطو من إيطاليا إلى تونس ومن ثم مشى في الطيارة المغرب. لكن ما غاديش ناخذ واحد الاستثناء. علاش؟ اول شيء يعني هنا غنتكلموا رسمي، خلينا دابا من الهضره وقال وقلتي ومشى ومشيتي واحد السيد عيطوا لي واحد الناس وقالوا لي ناس، هذيك هضره خاويه. حنا تنعرفوا حاجه اللي رسميه. راه كاين واحد الاستثناء، واحد كما نقولوا سلت، يعني داز الديوانه ما داوهاش فيه، وانا غنقول لكم شنو دار، سهله وبسيطه. ولكن راه ماشي شي حاجه اللي غادي يستعملوها كاع الناس، اللي ما نبغيكمش تحصلوا وتبداو مرجعينكم، وهذا هو اللي ما نبغوش توقعوا في مشاكل اخرى. اول حاجه غندخلوا للموقع الرسمي. كما تنعاود لكم دائما، الموقع الرسمي هو ديال الاياطه، يعني هذا راه قلت لكم هذا دائما في يعني كل شيء محدث. هنا غندخلوا لتونس. اش يقول تونس؟ تقول لك يجب على الركاب اكمال نموذج الاقرار الصحي. الناس اللي بغاو يدخلوا، انا تنتكلم دابا اللي بغى يدخل من اوروبا عامه الى تونس يدير ليسكال يمشي للمغرب، ولا العكس نفس الشيء. هنا تيقول لك بانه الا بغى يكون عندك التيست ديال كوفيد صالح لمده 72 ساعه باش تدخل به فين؟ لتونس. ولكن الناس اللي بغاو يدخلوا، لان الا دخلتي نتايا لتونس ودرتي ليسكال، دير في بالك خاصك 48 ساعه. ها هي مكتوبه، قال لك يخضع الركاب للعزل الذاتي لمده 48 ساعه. ها هي راه ماشي تنقولها انا، هما دايرينها في الموقع الرسمي في البند الرابع. يعني يخضع الركاب للعزل الذاتي لمده 48 ساعه، سواء رحلات جويه او رحلات بحريه. يعني انت الا مشيتي لتونس خاصك تجلس، غادي تخرج، غادي تطبع، عندك 48 ساعه. علاش؟ لانك انت عندك ترانزيت، كما تنقولوا ترانزيت، ولا خاصك تبقى في المطار. ما يمكنش غيخليوك في المطار 48 ساعه، هذه مستحيل. المطار تونس ما غادي يصيفطوك للوطيل. زائد اش غيديروا لك؟ غيديروا لك تيست كوفيد اخر بعد مرور 48 ساعه، غادي دير تيست ديال كوفيد ثاني، ودائما مصاريف على حسابك. يعني ها انت مشيتي لتونس، ما تقولش يلا واحد السيد، هذاك السيد ما عرفتيش انت واش مشى جلس 48 ساعه ولا جلس اسبوع ولا جلس 5 ايام، الله اعلم. المهم دار طريقته. اشنو دار هذاك؟ مشى لتونس، جلس، دوز هذيك 48 ساعه في الاوتيل، خلص مصاريفه ودار تيست من بعدها، ومشى للديوانه، دوز طائره للمغرب. علاش؟ على اساس انه كان في تونس ومشى للمغرب، ماشي كان في ايطاليا. ولكن
ربما هذاك السيد اللي مشى اللي في الدخله ديال المطار يعني شرطه المطار ربما ما خداش يعني ما قلبش ليه باسبور مزيان لان ما لقاش ما شافش الطبعه ديال ايطاليا ومن المفروض هما راه تيقلبوا تيفليو يعني راه باللي غادي يلقى بانك انت من ايطاليا مشيتي لتونس راك جاي من ايطاليا غتقول لي لا راه من المغرب في الدخله ما تيطلبوش لك البيرميسو يعني بطاقه الاقامه بطبيعه الحال سواء ايطاليا ولا فرنسا ولا ولكن تطلب لك لاكارت اسيدي انت عندك لاكارت مصوبه في المغرب في العنوان ديال المغرب ما كاين حتى مشكل ولكن راه في الباسبور كاين الطبعه بانك جاي من هذيك الدوله اذا مادام انت جاي من اوروبا راه عندك اقامه والا غادي يكون عندك الفيزا اذا هذا راه ما تاخذوش يعني كحل الناس اللي بغاو يمشيو اللي تيقول لك حاصلين راه غتزيدوا تخسروا الفلوس ديالكم راه ما كاين حتى شي حل باش تهبطوا للمغرب انا راه ماشي تندير لكم تعجيز ولكن راه تنقول لكم الحقيقه واللي كاينه في المواقع الرسميه زائد حاجه اخرى الناس ممكن هذه ممكن ما كاين حتى شي مشكله الناس اللي بغاو يجوا من المغرب الى اي دوله اوروبيه ويديروا الاسكان في تونس راه ما عندك حتى شي اشكاليه ولكن يا اخي او اختي راه دائما دير في بالك راه عندك 48 ساعه ديال العزل الذاتي يعني ولو اسكان اما الا دخلتي وجلست بغيتي تجلس في تونس راه عندك 5 ايام ديال الكورنتينا يعني 5 ايام العزل تجلس في الدار ولكن هذيك تيطبقوها على التونسيين اللي غادي لتما ولا انت غادي بغيت تجلس واحد الاسبوع ولا عندك واحد ريزرفاسيون ديال لوطيل اما الا كنتي عندك ليسكال اشنو تنقصدوا بالاسكال يعني عندك جوج ديال التذاكر راه ماشي تقول لي حتى لتونس علاش نقطع راه الا جيتي بتذكره وحده راه ما غيعتبروكش عندك ليسكال غيعتبروا انك انت غادي لتونس وغتدخل اذا عندك العزل 5 ايام وغيطلبوك الادريسه ديال لوطيل ولا ديال هذا فين غدوز العزل وما تخرجش راه ما تيتفاهموش يعني في المطار في تونس يعني تنعرفوا مشيت لك شحال من مره راه ماشي ناس راه ماشي يعني ماشي انهم مزيانينش ولكن راه تيطبقوا القانون بحذافيره حاجه اخرى الناس اللي بغى يجي يدير ليسكال يدير التذكره من تونس من المغرب الى تونس ومن تونس الى ايطاليا او الى فرنسا او الى اسبانيا او اي دوله اللي هو غادي لها هنا راه ما عندك حتى مشكله ولكن دير بحسابك غادي دوز 48 ساعه في لوطي هذا راه ما نهضروش عليها بشرط تكون عندك التذكره تما راه ما يهضر معاك حتى شي واحد لان ملي تمشي تبغي تركب راه ديجا عندك ما عندك حتى شي اشكاليه كذلك ولا انت الى لان هذه حاله راه غير مؤكده انا اتصلت بواحد الصديق عندي خدام تما ولكن لحد الساعه مازال ما جاوبنيش بغيت ناكد غير واش المعلومه ان 24 ساعه الا ما فتيش 24 ساعه ممكن انك دير السكان تبقى في المطار وتمشي لكن لحد الساعه مازال ما عطانيش الجواب رسلت لي حتى في الميساجات واتساب لحد الساعه ولا جاني الميساج راه غادي نجاوبكم يعني وهذا غادي يكون رسمي حتى هو راه انسان خدام تما في المطار في داخل المطار حاجه اخرى اللي انا يعني بغيت نوصلها للناس راه الرحلات البحريه لحد الساعه راهم باقيين حتى 26 افريل سواء من المغرب او من اوروبا الى المغرب بحال ما كاينش حاجه اسميتها ليسكال في الطائره ممكن ديروا الاسكال راه ممكن ديروا حنا علاش نقولوا تونس لان تونس هي اقرب نقطه وما عندهاش لاوروبا وما عندهاش يعني الفيزا على المغاربه تركيا لا راه مانعينها حتى الخطوط التركيه اللي كنا تكلمنا عليهم قبل راه دابا سدوا لهم يعني ما بقاوش يديروا الرحلات هو دابا دخلت الموقع على اساس باش نشوف لقيتهم انا سدوا وقال لك راه انه الحدود مغلقه يعني وقفوا حتى الرحلات حتى هذوك الرحلات الاستثنائيه قال لك خاصك تاكد كاينين بعض الرحلات الاستثنائيه اتصل بالخطوط التركيه الاخوان ممكن يتصلوا بالخطوط التركيه ويستفسروا على الموضوع هي اللي تدير بعض الرحلات الاستثنائيه ثاني حاجه اللي احنا بغينا نتكلموا عليها هو الوزاره المكلفه بالجاليه المغربيه المقيمه بالخارج فين هي دخلت يعني هو هذا الشق الثاني اللي بغيت نهضر عليه اذا غادي نمر لكم باش نوضح لكم هذا الشق الثاني مزيان نتكلم لكم على الخراز الاخ الخراز اللي كان تكلم وقال لك على الطاجين والمغاربه ولا ما دارش هذه يعني بلا ما نحتاج ندير الفيديو ونوريو داروا مجموعه من الاخوات والاخوان مشكورين ووراو على اساس تبين بان راه الجاليه المغربيه كاين عندها واحد التضامن مع بعضها البعض غير هما ولو ان كل واحد في دوله راه كل واحد تعطي واحد التقرير ديالو وكل واحد تعطي الراي ديالو انا راه ما غاديش نعايرو علاش واحد الانسان غلط يعني انسان عنده متتبعين ومحترم دوز حتى هو مهنه ديالو ولكن غلط
واعتذر. انا شفته البارح في فيديو دار اعتذار وقال عنده خواتاته وعنده هذا حتى هما في ايطاليا ولا في اوروبا ما عرفش. المهم قدم اعتذار. اوكي كاين بعض الاخوان قال لك لا احنا ما قابلينش اعتذار. انا ما غاديش نتكلم على قبلوا الاعتذار ولا ما يقبلوش، هو غلط واعتذر، والانسان كما تيقولوا الله سبحانه وتعالى راه تيغفر للناس وتيسامحهم. حنا كمسلمين سامحوا مادام هو اعترف بالغلط ديالو. وانا تنصح يزيد يدير فيديوهات اخرى، يزيد ماشي غير يعتذر، يزيد يوضح اشنو هو الفكره من هذاك الشيء اللي كنهضر عليه. ولكن اشنو اللي غنهضر عليه انا؟ خلي الجانب السلبي اللي قال هو راه تديروا بطاطا، ديروا سباغيتي، ديروا هذا، ديروا هو يعني غير واحد التوضيح بسيط. حنا تنتكلموا على سباغيتي، انا عندي وليداتي ضروري لما كان سباغيتي ما تياكلوش. ولكن شنو هي؟ راه كاين هنا الطاليان مثلا في الثقافه الايطاليه كاين واحد الحاجه سميتها البريمو سيكوندو، يعني الطبق الاول والطبق الثاني. في الطبق الاول ايطاليا كلها تاكل سباغيتي، راه لا يعني بانها جيعانه. والطبق الثاني راه تنديروا فيه طاجين، تنديروا فيه داكشي الدجاج اللي جاب الله سبحانه وتعالى في الرزق عادي. يعني هذا راه قاعده وعادي. وكاينين الناس في دول اخرى حتى هما واخدين هذه الثقافه الايطاليه. كذلك البيتزا، كذلك اشياء كثيره. ما غنتكلموش على هذا الجانب السلبي اللي هضر عليه هو، انا غنتكلم على الجانب الايجابي. اشنو هو الجانب الايجابي في هذاك الكلام اللي قال؟ الجانب الايجابي بانه حرك المشاعر ديال الجاليه المغربيه، هذا هو الجانب الايجابي. وهذاك التحريك ديال هذوك المشاعر بغيناهم يستغلوه ماشي غير في الخراس، بغينا نستغلوه في الوزاره المكلفه بالجاليه المغربيه المقيمه بالخارج. علاش؟ لانه تنكتشفوا، يعني انا تندخل دابا هو غادي نوري لكم باش تشوفوا. يعني كاين واحد الحاجه، كاين مجلس الجاليه المغربيه بالخارج. حنا بغينا نعرفوا اشنو هو الدور ديال هذا المجلس، اشنو داير في الموقع ديالو. هي داير الناس ديال الجاليه المزيانين، الناس اللي داروا كتوبه، الناس اللي داروا وصلوا واحد المستوى، ما كاين حتى شي مشكله. ولكن انت مادام مجلس ديال الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج، راه خاصك تهضر حتى على جميع الجوانب، ماشي غير جانب ايجابي كما تنقولوا. هاد الناس اللي مزيانين راه كاينين معدودين اللي داروا، ولكن الناس اللي واقعين في مشاكل خاصك دير لهم واحد الصفحه، تخصص واحد الصفحه تهضر على المشاكل ديالهم. مادام مجلس ديال الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج، حتى انت كمجلس يعني باش نعرفوا كيفاش التواصل معك خاصك دير اشنو دير. المهم حاجه وحيده اللي شفتها في الموقع، هاتو كما تدخلوا تشوفوا هنايا، دير واحد الحاجه مزيانه. اشنو جا حتى الاخير وحاط لكم، قال لكم اللي بغى اي مشكله هنا الوزاره المنتدبه المكلفه بالجاليه المغربيه المقيمه بالخارج تجيب على تساؤلات مغاربه العالم. قلت سيدي ما كاين حتى مشكل، انا غادي ندخل باش نشوف هذه الاجابه على هذا. دخلت هنا الموقع ديال الوزاره المنتدبه هنايا. اش تقول؟ حاطه الارقام ديال المغرب. يعني هذه الوزاره المنتدبه المكلفه بالجاليه المغربيه المقيمه بالخارج، واش هذه الجاليه كلها خاصهم تزيد ثاني تخسر الفلوس وتكلمك فين؟ في الارقام العاديه في المغرب باش تعرف معلومه وهي موجوده في اوروبا ولا في امريكا ولا في اسيا ولا في استراليا ولا في كل دول بقاع العالم. هنا راه غير معقول. على الاقل هذه الوزاره يعني المنتدبه المكلفه بالمغاربه دير واحد رقم اخضر فين؟ في اوروبا، دير رقم اخضر في امريكا، دير رقم اخضر تابع لاسيا، ودير رقم اخضر تابع لاستراليا مثلا، على الاقل باش توصل بالمعلومات. اسيدي ما بغيتوش تخسروا الفلوس ما كاين حتى شي مشكل، يدير واحد رقم واتساب ولا 4 ارقام ولا 10 راه بالمجان، ولا اي ماشي غير واتساب، كاين تيليجرام، كاين بزاف ديال القنوات يتواصلوا مع الناس فيها. انا شفت دايرين فيسبوك، قلت غادي ندخل الفيسبوك ربما نلقى بعض الاجابات. هو هذا، يعني هذه الصفحه ديال الفيسبوك ديال الوزاره. اشنو دايرين في هذه الصفحه ديال الفيسبوك؟ هنا انطلقت اليوم فعاليه الدوره الثالثه، يعني الانشطه اللي تدير السيده الوزيره الوافي. ما علينا، قلنا هنا ترأست السيده نزهه الوافي وزيره كذا كذا حفل اطلاق. اوكي هادشي مزيان ما كاين حتى مشكل. هادو من شوف انا تيقول له واحد الاخ هشام هاميتي ولا قال له ما خرجت حتى باش تعليق على التعاون في تبادل معلومات املاك الجاليه بين المغرب ودول الاتحاد وتواصلوا مع الناس. يعني هنا ما تيجاوبوش، ما كاين حتى شي جواب. يعني هنا اش يقولوا؟ معبؤون للتواصل، يعني غير شعارات كلام فارغ. معبؤون ودار. وفين هو المعبأ؟ حط انت سيدي واحد الناس تيتبعوا، واحد كيل سنتر تيتبع الناس، كلشي فابور، فيسبوك فابور، الانستغرام فابور، الواتساب فابور.
حط واحد الخليه متتبع ديال الناس هذوك اللي حاصلين في المغرب، مع من غتهضر؟ مخلينهم دابا كل واحد تيعيط، يسولوا على اصحاب القنوات، يعيط هذا يعيط لهنا، تتعيط. انا جربت نعيط غير الكونسيلا بوان ام ا، دخلت الرقم الاخضر ما تيجاوبش، ماشي تيصوني، ما تيصونيش كاع، ما كاينش ديال ايطاليا باش نجاوب، باش نهضر على المغرب على ايطاليا. اذا فينا هو هذا التواصل؟ يعني قنوات التواصل صباح بالمجان، صباح تسهل من الاول، ما تعيطش اسيدي كاع في التليفون، ما خسروش فلوس، ولكن اللي غيعطيك المعلومه فينا هو ما كاينش. ها هو في اطار مواكبه المغاربه المقيمين، يعني كلام غير هضره حاط الارقام ديال المغرب. والمغرب انا تنتمنى من الاخوان كاملين يعيطوا هذه الارقام ديال المغرب وشوفوا واش غيجاوبوكم ولا لا. اذا كنتي انت ماشي في المغرب ما غنجاوبوكش، ولا خاصك انت ضروري تخسر فلوس، تخسر واحد 20 اورو ولا 30 ولا 40 في كل مكالمه باش يلاه انت يجاوبوك، وراك عارف غادي تجاوب يعطيك الموسيقى وهذه لا جاوبوا وناهيك. اذا في كاين هذا التواصل، هذا هو اللي تنتكلم عليه، هذا هو الجانب الايجابي اللي حيا هذا السيد الخراس. اذا هذا التواصل ما كاينش، منعدم ما بين الوزاره المنتدبه والجاليه المغربيه المقيمه بالخارج. لهذا انا في رايي الشخصي والله اعلم كاينين مجموعه كثيره ديال الاخوان والاخوات اصحاب القنوات سواء في يوتيوب او في فيسبوك في انستغرام او مجموعه من وسائل التواصل الاجتماعي، علاش ما يتحدوش وديروا واحد كما تنقولوا واحد الاتحاد الالكتروني ديال هاد الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج. على الاقل تيبدا واحد التواصل، تكون واحد القناه موحده بيناتهم. الله اعلم، انا كاينين الناس كثار ممكن نتواصلوا مع بعضياتنا. انا عندي الفكره وعندي يعني حتى المشروع، هذا المشروع راه مشروع مهم. على اساس اشنا هو الدور ديالو؟ احنا ما عندنا حتى شي هدف ربحي، يعني في كجمعيه، على اساس انه يكون واحد التواصل، الوصول للمعلومه يكون سهل، ويكون هذاك الجمعيه ولا هذاك الهيئه ولا الله اعلم اش غادي يسموها يكون هي اللي عندها تواصل مباشر مع هذه الوزاره. علاش؟ اللي غيكون عندها واحد القوه انها ملي غادي تجمع هذيك الجاليه كلها غادي تهضر، ملي الوزاره غادي تهضر مع واحد مليون ديال الشخص ولا 2 المليون اللي كاينين ورا هادو، راه من المفروض عليهم خاصهم يجاوبوا بغاو ولا ما بغاوش. تحط حتى يعني مسائل قانونيه، ولكن هذه كفكره ممكن تطبق ممكن ما تطبقش. المهم كاين كل واحد تيهضر من يعني من كما تنقولوا من الحب ديالو لبلادو للمغرب، ولكن من القرحه ديالو اللي تعانيها في الغربه. راه كاينين الناس مساكن كثيره تعاني مشاكل كبيره جدا، بحكم لانني رئيس ديال الجمعيه ديال الاجانب يعني حاليا ما بقيتش. علاش؟ لان فيها اكراهات كثيره وصعيب باش ترضي الناس، وصعيب باش دير انت بوحدك، راه اليد واحده لا تصفق. راه كنت 10 سنوات ولا اكثر مسؤول ديال المكتب ديال الاجانب، والحمد لله لحد الساعه راه باقي تنوصل المعلومه، لان لقيت انني نوصل المعلومه اسهل عن طريق يوتيوب ولا عن طريق مجموعه من القنوات، وكاجتهاد يعني من نفسي الشخصي نوصل معلومات سواء بخصوص قوانين هنا في ايطاليا او بخصوص حتى المعلومات توصل للجاليه المغربيه كلها المقيمه بالخارج، سواء في الرحلات. انا علاش ركز دائما في الرحلات في الحاجات؟ لانني لقيت نعطي معلومات اكثر، ولكن في نفس الوقت نعطي معلومات حتى الاخوان في ايطاليا او خارج ايطاليا، اوروبا، امريكا، اسيا. وتنطلب من الله سبحانه وتعالى انه يوفقنا ونزيدوا اكثر فاكثر. الناس اللي بغاو يتواصلوا مع عبد الرحيم قناه الجاليه العربيه مرحبا في اي وقت، اي قناه بغات تواصل مرحبا، راه بالمجان، اي شيء ممكن نعملوا مجان. احنا لوجه الله تنبغيو منكم غير دعوه انكم توصل لينا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وفي الاخير تنتمناو انه نكونوا توفقنا وشرحنا لكم ووصلنا لكم المعلومه اللي نقدروا نوصلوها، وتنتمناو رمضان كريم لجميع المسلمين في بقاع العالم وللمغاربه خاصه. لهذا تنطلب من الله سبحانه وتعالى الله يعطينا الصحه والسلامه، والله يهدي هاد الناس علينا وعلى الجاليه المغربيه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.